تخيلوا معي رجلا يجلس على كرسيه، فتأتيه الرياح طائعة، ليست نسيما عليلا بل عواصف هوجاء تخضع لإشارة من أصبعه، تحمله وجيشه مسيرة شهر في غدوة واحدة. تخيلوا عيونا تراقب ما لا نراه، وآذانا تسمع همس الكائنات التي نظنها بكماء. ملك جنده ليسوا بشرا فحسب، بل هم خليط مرعب ومذهل، صفوف من الجن بمردتهم وعفاريتهم، ووحوش الطير الجارحة، وكتائب الإنس المدججة، كلهم يقفون في صمت مهيب ينتظرون كلمة واحدة من سليمان. سليمان بن داود عليهما السلام، الملك الذي أوتي حكما وعلما، وسخرت له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، وسخر له الجن وعلم منطق الطير. ولكن وسط هذا الملك العظيم وهذه الهيبة في القوة والسيطرة تحدث قصتان غريبتان تقلبان موازين القوة رأسا على عقب. القصة الأولى بطلتها نملة، مجرد حشرة صغيرة لا تكاد ترى، والقصة الثانية بطلها طائر ملون ظن لوهلة أنه يملك خبرا يجهله نبي الله. كيف يمكن لنملة أن توقف أضخم جيش في التاريخ؟ وكيف تجرأ طائر الهدهد أن يغيب عن مجلس الملك ثم يقف أمامه محاورا بل ومتحديا؟ وما هو السر الذي كشفه هذا الطائر وغير به خريطة الممالك القديمة؟ استعدوا لنغوص في تفاصيل رحلة تبدأ من وادي النمل وتنتهي عند عرش ملكة سبأ، رحلة مليئة بالغموض والترقب والمعجزات التي تتحدى العقل. لنبدأ المشهد من حيث يجب أن نبدأ، من الصحراء الممتدة، حيث الأرض تهتز تحت وطأة أقدام لا حصر لها. إنه يوم حشر الجيش السليماني العظيم. المشهد مهيب ومرعب. السماء ليست زرقاء كما نعهدها، بل هي مغطاة بأسراد الطير التي تظلل الجيش من حر الشمس، منظمة كأنها سقف متحرك. وعلى الأرض تسير الدواب والخيول، وبينهم الجن. نعم، الجن، تلك المخلوقات النارية تعمل بين يديه بإذن ربها، مسخرة بأمر الله. منهم البناؤون، ومنهم الغواصون، ومنهم من صفد في الأغلال. صوت مسيرهم يشبه الرعد المكتوم. الغبار يملأ الأفق، والكل يسير في نظام دقيق، لا يجرؤ أحد على التقدم خطوة أو التأخر خطوة. وفي قلب هذا الموج الهادر يسير نبي الله سليمان، لا ينظر بعين الغرور، بل بعين الشكر والامتنان وعين اليقظة، فهو يعلم أن هذا الملك ابتلاء، وأن هذه القوة مسؤولية. وفجأة يقترب الجيش من واد سحيق، واد يبدو للوهلة الأولى خاليا قاحلا لا حياة فيه، لكن الحقيقة كانت عكس ذلك تماما. تحت ذرات الرمال وبين شقوق الصخور كانت هناك مملكة أخرى، مملكة خفية لها قوانينها ولغتها ونظامها الأمني الصارم. إنه وادي النمل. هنا تتجلى المعجزة الأولى، وتتحول العدسة من المشهد البانورامي الضخم للجيش الجرار إلى مشهد ميكروسكوبي دقيق. في عالم النمل وصل الإنذار المبكر، اهتزازات الأرض تنبئ بكارثة قادمة، زلزال بشري وجني يقترب ليعصف بمملكتهم الهشة. الذعر يدب في الأوصال، والحركة تتسارع بجنون. الموت قادم لا محالة، والدهس تحت الأقدام هو المصير المحتوم. وسط هذا الفزع يبرز صوت القيادة، نملة، وقيل إنها ملكة النمل أو قائدة الحرس، تطلق صرخة تحذيرية، لكنها ليست صرخة عشوائية، إنها رسالة مشفرة دقيقة ومليئة بالحكمة العسكرية. اسمعوا ماذا قالت، وكيف التقطت رادارات سليمان هذه الإشارة. قالت: يا أيها النمل، ادخلوا مساكنكم. أمر مباشر بالانسحاب الفوري إلى الملاجئ المحصنة تحت الأرض. ثم بررت الأمر: لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
حددت مصدر الخطر بدقة: إنه سليمان وجيشه. ثم وهنا تكمن العظمة، أضافت جملة تبرئة، جملة تنم عن عدالة حتى في عقل حشرة وهم لا يشعرون. يا له من إنصاف! نملة في لحظة مواجهة الموت تلتمس العذر لقاتلها المحتمل. هي تعلم أن سليمان نبي وأن جيشه لا يتعمد الظلم، لكن الفارق في الحجم يجعلهم لا يرون هذا العالم الصغير. توقفت الكلمات في الهواء، ضاعت وسط ضجيج الجيش، أو هكذا ظن الجميع. لكن هناك أذن واحدة التقطت التردد، أذن واحدة ميزت الصوت وسط ملايين الأصوات. توقف سليمان. تخيلوا اللحظة، الجيش العظيم يتوقف بإشارة من يد الملك. الصمت يعم المكان، الجن والإنس والطير ينظرون إلى قائدهم. لماذا توقفنا؟ هل هناك عدو؟ هل هناك كمين؟ لكن سليمان كان ينظر إلى الأرض، وعلى شفتيه ارتسمت ابتسامة، ليست ابتسامة سخرية ولا ابتسامة زهو، بل ابتسامة ضاحكة مستبشرة. لقد سمعها، فهم لغتها، أدرك خوفها، وأعجبته حكمتها وعدلها حين قالت: وهم لا يشعرون. في تلك اللحظة تجلى التواضع في أبهى صوره. ملك الملوك في زمانه يخاطب ربه بكلمات تقشعر لها الأبدان، متأثرا بكلمات نملة: ربي لوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه. لم يأمر الجيش بالتتدم، بل أمرهم بالانحراف عن مسارهم أو الانتظار حتى تدخل آخر نملة إلى جحرها. نجا وادي النمل بفضل ما علمه الله من فهم المخلوقات وبفضل رحمة نبي. هنا يطرح الغموض نفسه: أي فضل إلهي هذا الذي أكرمه الله به؟ وأي تمكين إلهي بلغه هذا النبي الكريم؟ نترك الأرض وما يدب عليها ونرفع أبصارنا إلى السماء، إلى المشهد الثاني في هذه الملحمة. بعد حادثة النمل عاد سليمان ليتفقد أحوال جيشه، وكان من عادته وهو القائد الحازم ألا يترك شاردة ولا واردة إلا أحصاها. النظام هو أساس ملكه، والانضباط هو قانون جيشه. بدأ يتفقد الطير، هذا السلاح الجوي الفتاك الذي يستخدمه للاستطلاع وللظلال ولنقل الرسائل. عيونه الثاقبة تمسح الصفوف، الصقور، النسور، العقبان، كلهم في أماكنهم. لكن هناك ثغرة، هناك فراغ صغير في التشكيل. تغيرت ملامح سليمان، زال أثر الابتسامة التي خلفتها النملة، وحل محلها غضب القائد الذي يرى خللا في منظومته. ما لي لا أرى الهدهد؟ أم كان من الغائبين؟ السؤال يحمل في طياته تهديدا مبطنا. هل عيني تخطئه أم أنه تجرأ وغاب بدون إذن؟ الهدهد، ذلك الطائر المزين بتاج من الريش، ليس من الجوارح القوية ولا من الطيور الضخمة. هو طائر صغير، لكن دوره كان حيويا. كان هو مهندس المياه، الخبير الجيولوجي الذي يرى الماء تحت الأرض ليروي الجيش في الصحراء. غيابه يعني كارثة لو عطش الجيش. تصاعد الغضب السليماني، وأعلن الحكم الغيابي حكما قاسيا لا هوادة فيه ليحفظ هيبة الدولة. لأعذبنه عذابا شديدا، أو لأذبحنه، أو ليأتيني بسلطان مبين. الخيارات مرعبة: التعذيب، وقيل نتف ريشه وتركه للشمس، أو الإعدام بالذبح. والمخرج الوحيد هو السلطان المبين، أي الحجة الدامغة والعذر القاهر الذي يبرر هذه الجريمة العسكرية. مر الوقت ثقيلا، الطيور ترتجف خوفا على زميلهم، الصمت يسود الترقب. أين ذهب الهدهد؟ هل هرب؟ هل ضل الطريق؟ أم أنه وقع في فخ صياد؟ وفجأة يظهر الهدهد في الأفق، يأتي مسرعا
يرفرف بجناحيه المتعبين ويهبط أمام مجلس سليمان المهيب. الجنود ينظرون إليه بشفقة، فقد حسم أمره والموت بانتظاره. الملك غاضب ولا شفاعة اليوم، لكن الهدهد وبشكل مثير للدهشة لم يقف موقف الذليل المنكسر، لم يرتجف ولم يتلعثم، بل وقف وقفة العارف، وقفة من يملك السر. رفع رأسه ونظر في عين سليمان وأطلق جملة لولا أنها ذكرت في القرآن لقلنا أنها ضرب من الخيال، جملة تحمل من الجرأة والثقة ما يذهل العقول. قال للملك الذي أوتي علم كل شيء: أحط بما لم تحط به. تأملوا الكلمات، طائر صغير يقول لنبي الله وملك الأرض: أنا عرفت شيئا أنت لا تعرفه، أنا عندي معلومة غابت عن راداراتك وعن جنودك وعن جنك. هنا يكمن ذروة التشويق. ما الذي يمكن أن يعرفه هدهد ويجهله سليمان؟ ما هو هذا الخبر الذي يستحق المخاطرة بالرأس؟ أكمل الهدهد بثقة: وجئتك من سبأ بنبأ يقين. سبأ، تلك الأرض البعيدة في جنوب الجزيرة العربية، اليمن حاليا، أرض الحضارة والسدود والخيرات. الهدهد لم يكن في نزهة، بل كان في مهمة استطلاع ذاتي ساقه تدبير الله إليها. هدأ غضب سليمان قليلا، فالفضول وحكمة القائد تغلبت على الانفعال. ما الخبر؟ بدأ الهدهد يسرد تقريره الاستخباراتي المذهل، واصفا ما رآه بدقة كأنه كاميرا طائرة. إني وجدت امرأة تملكهم. أول مفاجأة: امرأة تحكم قوما أشداء. في ذلك الزمان كان حكم النساء نادرا ومثيرا للدهشة، وأوتيت من كل شيء. لديها ثروة وقوة وجيش وحضارة، ليست مملكة بدائية، ولها عرش عظيم. الهدهد ركز على رمز السلطة. عرشها ليس عاديا، بل هو تحفة فنية ومعمارية تدل على العظمة والثراء الفاحش. حتى الآن التقرير سياسي واقتصادي، لكن الهدهد وهو الطائر الموحد الذي يعرف ربه انتقل إلى النقطة الأخطر، النقطة التي جعلت ليش رأسه يقف ذهولا. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. هنا الصدمة. في الوقت الذي يحكم فيه سليمان الأرض بالتوحيد، توجد مملكة عظيمة تنافس مملكته في الثراء، لكنها غارقة في ظلام الشرك، يعبدون جرما سماويا وتركوا خالق السماوات. الهدهد لم يكتفي بنقل الخبر، بل قام بتحليله شرعيا وفلسفيا. وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. تخيلوا الموقف: طائر ينطق بالتوحيد بفطرته، يتعجب كيف لا يسجدون لله الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض. الهدهد يتحدث عن الخبء المخفي والمستور، لأن مهنته البحث عن الماء المخبوء، فهو يرى قدرة الله في كشف المستور. فكيف يعبدون شمسا ظاهرة ويتركون الخالق اللطيف الخبير؟ صمت الهدهد وألقى بكرته في ملعب سليمان. الآن الخبر جلل: مملكة كافرة قوية غنية تقبع في جنوب. هذا تهديد عقائدي وسياسي لا يمكن السكوت عنه. لكن سليمان بحكمته النبوية لم يتسرع، لم يصدق فورا ولم يكذب. علمنا درسا في التثبت قبل اتخاذ القرار، خاصة إذا كان القرار يعني الحرب. قال بهدوء الواثق: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. لم يسقط حكم الإعدام بعد، بل تم تعليقه بشرط صحة المعلومة. الاختبار بسيط لكنه خطير. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم، ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. تحول الهدهد من متهم هارب إلى سفير فوق العادة، يحمل رسالة من أخطر رسائل التاريخ، رسالة قصيرة حاسمة ستغير مصير أمة كاملة. طار الهدهد مجددا، شق عنان السماء باتجاه اليمن، يحمل في منقاره ورقة وفي قلبه يقين بأن ما سيحدث بعدها سيكون أمرا جللا. وصل الهدهد إلى قصر بلقيس ملكة سبأ، تسلل ببراعة الجواسيس، دخل إلى مخدعها أو قاعة عرشها، وألقى الكتاب ثم توارى يراقب. تخيلوا المشهد في قصر سبأ:
الملكة تجد رسالة غامضة سقطت من السماء، تفتحها، تقرأ محتواها، ترتعد فرائصها، ليس خوفا ساذجا بل هيبة من المكتوب. جمعت مستشاريها القادة والوزراء وأهل الرأي، قالت بصوت يملأه القلق والاحترام: يا أيها الملأ، إني ألقي إلي كتاب كريم. وصفت الكتاب بالكريم لجودة خطه أو لأسلوبه أو لختمه. إنه من سليمان، وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة لم تعهدها من الملوك، لا فخر بالأنساب ولا استعراض للألقاب، بل بدء باسم الإله. ألا تعلوا علي وآتوني مسلمين. انتهت الرسالة، كلمات قليلة لكنها تعني الاستسلام التام، تعني الخضوع لسلطة سليمان، والأهم من ذلك الخضوع لإله سليمان. الغموض الآن يحيط بمجلس بلقيس. ماذا ستفعل؟ المستشارون كعادة العسكر لوحوا بالقوة: نحن أولو قوة وأولو باس شديد، نحن جاهزون للحرب، جيشنا قوي وسيوفنا لا ترحم، والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. لكن بلقيس لم تكن مجرد امرأة تملك الذهب، كانت داهية سياسية، كانت تملك حكمة تضاهي حكمة الرجال. نظرت إلى مستشاريها بعين الشفقة على قصر نظرهم. قالت جملتها الشهيرة التي خلدها التاريخ: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. الحرب تعني الدمار، تعني أن نفقد كل هذا النعيم. وسليمان هذا يبدو مختلفاً. طريقته في المراسلة توحي بأنه ليس ملكاً عادياً يطمع في مال أو أرض. قررت أن تلعب لعبة الذكاء. قررت أن تختبر سليمان: هل هو ملك دنيوي يمكن شراؤه بالمال؟ أم هو نبي صاحب رسالة لا يغريها الذهب؟ وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. جهزت قافلة عظيمة، ذهب وجواهر وتحف نادرة. قيل إنها أرسلت غلمانا وجواري وأشياء تعجز العقول عن وصفها. أرادت أن تبهر سليمان أو تكسر عينه بالمال، أو على الأقل تشتري أمن مملكتها بالجزية المقنعة. انطلقت القافلة نحو الشمال، نحو القدس، والعيون تراقب. والهدهد ذلك الجندي المجهول كان ينقل كل التفاصيل لسليمان أولا بأول. حين وصلت الهدية وحين وقف رسل بلقيس أمام سليمان، وجدوا ما لم يخطر ببالهم. وجدوا أن بلاط سليمان مرصوف بما هو أغلى من هداياهم. وجدوا أن الجن والوحوش في خدمته. بدت هداياهم التافهة كمن يهدي حفنة تراب لصاحب منجم ذهب. نظر إليهم سليمان نظرة العارف بالنوايا: أتمدونني بمال؟ نبرة استنكار واضحة: هل تظنون أني أبيع مبادئي ودعوتي ببعض الذهب؟ فما آتاني الله خير مما آتاكم، بل أنتم بهديتكم تفرحون. أنتم أهل الدنيا تفرحون بهذه اللعب، أما أنا فعندي الملك الحقيقي والنبوة. ثم أصدر عمره المرعب إعلان الحرب الشاملة التي لا تبقي ولا تذر إذا لم يأتوا مسلمين. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها، ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. عاد الرسل مرعوبين، وصفوا لبلقيس ما رأوا، وصفوا ملكا لا يقهر، وصفوا نبيا لا يشترى. أدركت بلقيس أن اللعبة انتهت، وأن المواجهة العسكرية انتحار، وأن هذا الرجل مؤيد من قوة قاهرة تتجاوز حدود البشر. قررت الرحيل إليه، قررت أن تذهب بنفسها، مسلمة أو مفاوضة أو مستسلمة. وهنا وقبل وصولها أراد سليمان أن يجهز لها مفاجأة تكسر كبرياءها تماما، وتثبت لها أن ملك سليمان مؤيد بقدرة الله. أراد أن يحضر عرشها العظيم الذي تفتخر به من اليمن إلى الشام قبل أن تصل هي. سأل مجلسه العجيب: أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين؟ انبرى عفريد من الجن، كائن ضخم قوي مرعب. قال:
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك، أي قبل أن ينتهي مجلسك هذا الذي قد يستمر بضع ساعات، وإني عليه لقوي أمين. عرض مذهل، نقل عرش ضخم مرصع بالجواهر لمسافة آلاف الكيلومترات في سويعات قليلة. أي سرعة هذه وأي قوة! لكن كان هناك من هو أقوى، ليس بعضلاته بل بعلمه. قال الذي عنده علم من الكتاب، رجل آتاه الله علما خاصا من كتابه، قال بهدوء الواثق بالله: أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، أسرع من رمشة العين، في طرفة عين، كما وعد. وفجأة ودون مقدمات كان العرش مستقرا أمام سليمان. قدرة إلهية خارقة أظهر الله بها آية من آيات ملكه. نظر سليمان للعرش، لم يقل أنا العظيم، لم يقل انظروا لقوتي، بل عاد لنفس الكلمات التي بدأنا بها قصتنا مع النملة، عاد للتواضع. هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. وحين وصلت بلقيس ورأت عرشها ورأت الصرح الممرد من قوارير، أرضية زجاجية شفافة تجري تحتها المياه، حسبته ماء فكشفت عن ساقيها. أدركت أنها أمام حضارة ليست من صنع البشر وحدهم، بل هي مسخرة بأمر رب البشر. سقطت كل الأقنعة، ذاب كبرياء الملكة أمام عظمة النبوة، وقالت كلمتها الأخيرة التي خلدها القرآن: رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. هكذا بدأت القصة بنملة خائفة، وانتهت بملكة مؤمنة. وبين النملة والملكة كان هناك هدهد، وكان هناك نبي، وكان هناك درس عظيم يقول أن القوة الحقيقية ليست في الجيوش ولا في الذهب، بل في العلم وفي الإيمان وفي تسخير الدنيا لخدمة الدين. ذلك كان ملك سليمان، آية من آيات الله لا يمنحها إلا من يشاء.